السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 6 بارتي 6 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونتابيليتي ناسيونال الخاصة بالسمستر 5 اوبسيون ايكونومي جيستيون. في هذا الفيديو إن شاء الله غنبداو الشابتر 2 اللي غنهضرو فيه على لي زاجون اي لي زوبيراسيون. غنبداو بلي زاجون ايكونوميك. ان اجون ايكونوميك شنو كنعنيو؟ لي زاجون ايكونوميك ولا لي زاكتور ايكونوميك ولا ما يسمى باللغه العربيه الفاعل الاقتصادي. ان اجون ايكونوميك est tout agent ou collectivité constituant un centre de décision économique. agent économique هو أي فاعل ولا كولكتيفيتي، يعني واحد المجموعة اللي كتكون لينا واحد سونتر دو ديسيزيون ايكونوميك، كتكون لنا واحد القرار اقتصادي. دونك كيكون عندهم واحد القرار اقتصادي كيديروا دي كومبورتيمون، كيديروا دي زوبيراسيون ايكونوميك. دونك نبداو بلي زاجون. دونك pour la comptabilité nationale marocaine, les agents sont classifiés selon deux critères. Le critère de la branche, les fonctions, comportement, et le critère de secteur institutionnel. Donc, on va le critère le critère de la branche, la fonction. Donc, la branche correspond au regroupement des établissements ayant la même activité principale. La branche est le regroupement des établissements اللي عندهم نفس النشاط الاقتصادي، الاكتيفيتي برانسيبال، نفس النشاط الاقتصادي، نفس النشاط الاساسي. دونك الا جينا نخدموا بلا كريتير دو لا برانش، المعيار ديال لا برانش في التقسيم ديال لي زاجون، غنلقاو مجموعه من التقسيمات. اول حاجه كاين لي برانش داكتيفيتي مارشاند. دونك لي برانش داكتيفيتي مارشاند هما les établissements dont le ressource principale provient de la vente des biens et services sur le marché par un prix unique. Donc هادوك les agents اللي كيدخلوا في التقسيم ديال les établissements ديال les branches d'activité marchande هما هادوك les établissements ولا هادوك les agents اللي les ressources principales ديالهم كيجي من البيع ديال السلع والخدمات في المارشي pour un prix unique. يعني كيديروا لا برودكسيون مارشاند، يعني كيديروا واحد الانتاج ديال واحد السلع والخدمات كيبيعوهم في لو مارشي. دونك هادو كيدخلوا في لي برونش داكتيفيتي مارشاند. pour les branches d'activité non marchandes, les établissements dont les produits ou les services sont gratuits ou quasi gratuits ou d'utilité publique. Donc les branches d'activité non marchandes, donc les établissements qui trouvent les branches d'activité non marchandes ou les agents qui trouvent les branches d'activité non marchandes, donc les agents qui diront la production des services qui sont des services gratuits ou quasi gratuits. يعني ما كتكونش non marchande، يعني كتكون مجانية أو شبه مجانية، يعني دات l'utilité publique، يعني الفائدة العامة أو المصلحة العامة. شنو كيدخل في هاد les agents اللي داخلين في l'activité؟ donc كنلقاو les administrations publiques. كنلقاو لي زادمينستراسيون بيبليك، لي زادمينستراسيون كيديروا لا برونش داكتيفيتي نو مارشون. هنايا بالنسبه لا برونش داكتيفيتي مارشون كيدخلوا فيها لي زونتربريز، لي انستيتيون فينونسيير، يعني اي عمل كيقدموه سواء سلعه ولا خدمات راه كتكون بالفلوس. باغ كونطخ انا لي برونش داكتيفيتي نو مارشون كتكون مجانيه او شبه مجانيه. شنو كيكون كيدير لاكتيفيتي نو مارشون؟ كديرها اول حاجه لي زادمينستراسيون بيبليك، المؤسسات العموميه ولا الاداره العموميه. لي زادمينستراسيون بيبليك شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها لي زادمينستراسيون سونطرال اللي هما لي مينيستر، لي ديليغاسيون ريجيونال دي مينيستر، يعني كيكون الوزارات وهذوك المندوبيات الجهويه ديال الوزارات. لي زادمينستراسيون لوكال، الادارات المحليه بحال لي ريجيون لي كومين، بحال لي ريجيون اللي كيكون فيها ايضا لي انستيتيون بريفي سون بوت لوكراتيف، لي اي بي اس بي ال، المؤسسات الخاصه بدون هدف ربح سون بوت لوكراتيف، ولا واش كنسموهم الادمينستراسيون بريفي بحال لي اسوسياسيون سبورتيف، بحال لي بارتي بوليتيك، بحال لي سانديكا. هادو كيكونوا كونترولي او فونونسي بار ليطا، اما كتراقبهم الدوله ولا كتمنهم الدوله. نشوفوا دابا النوع الثاني هما لي اي بي اس بي ال او انستيتيون بريفي. قلنا داخلين في
داخلين في لي برونش داكتيفيتي نو مارشوند. دونك هنا شنو كيكون، شنو هما الاي بي اس بي ال؟ قلنا فورنيس دي سيرفيس غراتوي ا لور مومبر. هما هاد الاي بي اس بي ال يعني الانستيتيوشن بريفي سون بيت لوكراتيف كيقدموا خدمات مجانيه او شبه مجانيه للاعضاء ديالهم، بحال مثلا لي زاسوسياسيون سبورتيف، الجمعيات الرياضيه راه كيقدموا خدمات للمشتركين ديالهم في الجمعيه الرياضيه، الاعضاء ديال الجمعيه الرياضيه مثلا كيقدموا خدمات مجانيه، كتكون مجانيه ولا شبه مجانيه. شبه مجانيه يعني كيخلصوا غير لي فري مثلا ديسكريبسيون لاسيرونس اكسيتيرا، تيكونوا انديبوندون دو ليتا، يكونوا مستقلين على الدوله، امبلويي او موان دو بيرسون، على الاقل كيخدموا جوج الاشخاص. دونك بالنسبه لهاد الاي بي اس بي ال ولا ادمينستراسيون بي في، si les administrations privées réalisent 50% de leurs recettes par les ventes de services qu'ils fournissent, كنسموهم كازي سوسيتي. الا كان هاد الاي بي اس بي ال ولا الاسيسيون بريفي كيقدموا تيديروا لي غوسات ديالهم اكثر من 50% ديال لي غوسات ديالهم، ديال المداخيل ديالهم كتجي من برودكسيون ديال سيرفيس مارشوند، يعني كتجي من البيع ديال شي حاجه ديال الخدمات. ياك بواحد سميتو الا كانت 50% اكثر من 50% ديال المداخيل ديالهم كتجي من البيع ديال شي خدمات، دونك كنسموهم كازي سوسيتي، كيتسموا شبه مؤسسه ولا شبه شركه، كازي سوسيتي. دابا حاله اخرى، si les administrations privées reçoivent 50% de leurs recettes sous forme de subventions publiques من الادمينستراسيون تيتسموا ادمينستراسيون بيبليك، يعني الا كان هاد الاي بي اس بي ال ولا الادمينستراسيون بريفي اكثر من 50% ديال المداخيل ديالهم كتجي من عند الدوله، يعني فينونسي باغ ليتا، يعني من سيفونسيون اللي كتقدم لهم الدوله، دوك المساعدات اللي كتقدم لهم الدوله كنسموهم ادمينستراسيون بيبليك. الحاله الاخرى، سي لي انستيتيسيون بريفي سون بيت لوكراتيف اي بي اس بي ال او ادمينستراسيون بريفي او انستيتيسيون بريفي نون با دو بيرسوناليتي جيريديك، ما عندهمش واحد لا بيرسوناليتي جيريديك، وكيشغلوا اقل من جوج ديال الاشخاص بيرمانون بشكل دائم، كيتسموا ميناج. دونك هاد الادمينستراسيون بريفي اي بي اس بي ال ممكن انهم يكونوا كوزي سوسيتي، ممكن انهم يكونوا ادمينستراسيون بريفي عفوا ادمينستراسيون بيبليك، وممكن انهم يكونوا ميناج. دابا نشوفوا التقسيم الثالث هو لو سيرفيس دوميستيك. لو سيرفيس دوميستيك، شنو هو السيرفيس دوميستيك؟ الخدمات المنزليه. Ce sont les services fournis par les ménages à une famille. هما دوك الخدمات اللي كيقدموها لي ميناج واحد الفامي، بحال الخدامات، بحال لي جارديني اكسيتيرا. دونك بالنسبه للتقسيم ديال لي زاجون سولون لو كريتير ديال لاكتيفيتي ولا ديال لا برونش، عندنا ثلاثه تقسيمات. عندنا لي زاجون اللي كيدخلوا في لي برونش داكتيفيتي مارشوند، عندنا لي زاجون اللي كيدخلوا في لي برونش داكتيفيتي نو مارشوند، وعندنا لي زاجون اللي كيدخلوا في لي سيرفيس دوميستيك. دونك تروا هذا. دابا نشوفوا المهم هو لو كريتير دو كومبورتمون. لو كريتير دو كومبورتمون، التقسيم ديال لازون على حساب لو كريتير دو كومبورتمون، c'est-à-dire secteur institutionnel. Selon ce secteur, les agents sont regroupés dans des ensembles appelés secteur institutionnel selon deux critères. Donc بالنسبه للكريتير دو كومبورتمون، لي زاجون كنقسموهم المجموعات كيتسموا سيكتور انستيتيسيونيل على حساب دو كريتير اللي كنعتمدوا عليهم في التقسيم ديال لي سيكتور انستيتيسيونيل. اول حاجه لا فونكسيون ايكونوميك برينسيبال، الوظيفه الاقتصاديه الاساسيه، يعني واش كيديروا لا برودكسيون، كونسوماسيون، فينانسمون. يعني لي زاجون اللي كيديروا لا برودكسيون ديال شي حاجه كندخلوا في نفس السيكتور، اللي كيديروا فينانسمون كندخلوا في نفس السيكتور، كل حاجه كيكون هكا. لا ناتيغ لوريجين دي ريسورس، يعني المصدر ديال لي ريسورس ديالهم، واش كيجي من الفونت ولا كتجي من السالير ولا كتجي من الترونسفير، حتى هذه معايير كنحتفظوا فيه. دونك selon la comptabilité nationale marocaine on distingue 5 secteurs institutionnels. على حساب la comptabilité nationale marocaine عندنا 5 لي سيكتور انستيتيونيل اللي هما société quasi société non financière, institutions financières, les administrations publiques, les ménages ou enfin le reste du monde. Donc نبداو بالاول اللي هما les sociétés quasi sociétés non financières. Les sociétés quasi sociétés non financières. Sinon les sociétés quasi sociétés non financières هما des unités dont la fonction et la production des biens et services marchands non financiers. Donc
Les sociétés quasi sociétés non financières هما واحد الارجون يعني زينيتي ايكونوميك دون لا فونكسيون برينسيبال الوظيفه الاساسيه ديالهم هو الانتاج ديال السلع والخدمات اللي كيبيعوها تتكون مارشون اللي كيبيعوها بواحد لي بري في لو مارشي ولكن هاد السلع والخدمات اللي كيديروا كيكونوا نون فينانسيير اللي ما عندهمش علاقه بالفينانسمون دونك كيكون بيان اي سيرفيس مارشون نون فينانسيير دونك بالنسبه للتقسيم ديال لي سوسيتي كازي سوسيتي نون فينانسيير كنلقاو سوسيتي كازي سوسيتي نون فينانسيير بريفي وكاين سوسيتي كازي سوسيتي نون فينانسيير بوبليك بالنسبه للسوسيتي كازي سوسيتي بريفي كنلقاو فيها لي زونتربريز سوسيتير هادشي بحال السوسيتي انونيم لي سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي سا لي سوسيتي اون نون كوليكتيف لي سوسيتي دي كابيتال لي سوسيتي بيرسون المهم تسمى انتربريز سوسيتير يعني كيكون فيها او موان دو اسوسيي عندنا ايضا لي زونتربريز نون كونستيتيي مي ابارتونون ا دي نون ريزيدون يعني كاين دي زونتربريز اللي هما نون كونستيتيي ما كتاسسش في المغرب ولكن شكون اللي اسسها كياسسها دي نون ريزيدون شي واحد جايين من لو ريست دو موند هذيك هي كتنتمي لهم كتسمى الفيليال الفروع او الفرع ديال شي شركه في المغرب ايضا عندنا لي زونتربريز انديفيديال الشركه الفرديه اللي كتكون في ملك واحد الشخص عندنا ايضا لي سوسيتي بيبليك سوسيتي كازو سوسيتي نون فينانسيير بيبليك سوسيتي كازو سوسيتي بيبليك دون لا سوسيتي que l'État détient la totalité au moins la majorité de capital social يعني الكابيتال سوسيال ديال هاد السوسيتي كازو سوسيتي نون فينانسيير لا توتاليتي يعني كلشي ولا اكثر من النص راه في ملكيه الدوله دابا نشوفوا السيكتور انستيتيوشنال الثاني هما لي انستيتيوشن فينانسيير لي انستيتيوشن فينانسيير اللي هما المؤسسات الماليه لي انستيتيوشن فينانسيير شنو هما لي انستيتيوشن فينانسيير لي انستيتيوشن فينانسيير هما دي يونيتي dont la fonction est de collecter et de répartir les disponibilités financières هو واحد المؤسسات ولا واحد الوحدات اقتصاديه اللي النشاط الاساسي ديالهم هما يديروا لا برودكسيون دي سيرفيس مارشون فينانسيير اللي كيقدموا خدمات اللي هي بالفلوس ولكن خدمات ماليه عندها علاقه بالفينانسمون اللي كيديروا لي كوليكت كيجمعوا لي ديسبونيبيليتي فينانسيير يعني مثل الفلوس وكيديروا لها لا ريبارتيسيون كيفرقوا الفلوس دونك بالنسبه لهاد الانستيتيوشن فينانسيير كيتكونوا من لي انستيتيوشن دو كريدي المؤسسات ديال الدين ديال الديون دونك بحال لي بانك بحال البام سوسيتي دو فينانسمون اكسيتيرا دونك شنو كدير هادي جو ان رول دي انترميديير يعني كتكون انترميديير فينانسيير intermédiaire entre les agents à besoin de financement et les agents à capacité de financement يعني كتكون واحد الانترميديير في اطار ما يسمى بالفينانس انديريكت collecter l'épargne et financer les investissements يعني كيجمعوا l'épargne يعني كيديروا جيستيون ديال لي ديبون اللي كتحط فيهم تدير مثلا ليبارن ديالك كتمشي للبنك كتحط فلوسك في البنكه كيعطيك كونط بانكير اي فينانسي لي انفستيسمون يعني كيقدموا كيعطوا الدين لي ديت كيعطوا الديون للناس اللي بغاو يديروا الفينانسمون دونك ليكزامبل مثلا البام لي بون كوميرسيال سوسيتي دو فينانسمون النوع الثاني ديال لي انستيتيوشن فينانسيير هما لي كومباني داسيغونس لي كومباني داسيغونس مؤسسات ديال التامين او شركه التامين شنو كيديروا شركه التامين كوليكتي لي بريم داسيغونس كيجمعوا هذوك لي بريم داسيغونس لي بريم داسيغونس هو مثلا انك كتمشي مثلا كتبغي تسوري مثلا الطوموبيل ديالك كتخلص لي بريم داسيغونس التامين كتمشي تخلصو هما كيجمعوا لي بريم داسيغونس اي فيرسي لو كونتربارتي اللي هو لانديمنيتي اون كا دو دوماج يعني في الحاله كيوقع لك مثلا واحد الاكسيدون ولا واحد الضرر هما كيعطوك التعويضات اللي كيتسموا لي زانديمنيتي من بعد عندنا في لي انستيتيوشن فينانسيير كاين لي كيس دو روتريت لي كيس دو روتريت هما صندوق التقاعد بالنسبه لصندوق التقاعد شنو كيدير كوليكتي لي كوتيزاسيون سوسيال كيجمع هذوك لي كوتيزاسيون سوسيال يعني هذوك المساهمات الاجتماعيه هذوك اللي قطاعات اللي كيكتبوا في لي سالير يعني الكاس دو روتريت كيقطع من السالير ديال الفونكسيونير ديال الموظف دونك كوليكتي لي كوتيزاسيون سوسيال اي فيرسي دي بونسيون دو روتريت وكيفيرسي لك بالمقابل لو بونسيون دو روتريت يعني المعاش ديال التقاعد يعني في الوقت اللي كتصل سن التقاعد كيفيرسي لك داك التقاعد ديالك داك المعاش ديالك دابا ننتقلوا للاجون الثالث هما لي زادمينستراسيون بيبليك لي زادمينستراسيون بيبليك شنو هما ils produisent des biens et services non marchands destinés à la collectivité les administrations publiques المؤسسات الادارات العموميه بحال داكشي المؤسسات ديال الدوله الوزارات البرلمان الجماعات المحليه اكسيتيرا اي حاجه تابعه للدوله المقاطعات اكسيتيرا شنو كيديروا ils produisent des biens et services non marchands كيقدموا واحد تصنعوا السلع وخدمات ولكن هما نو مارشون
يعني كتكون مجانيه وشبه مجانيه ديستيني على لا كوليكتيفيتي، يعني الهدف ديالها كتمشي لا كوليكتيفيتي لانتيغي بوبليك ولا ما يسمى في اطار المصلحه العامه. دونك لي زادمينستراسيون بوبليك كيديروا لا برودكسيون ديال لي سيرفيس نو مارشون ديستيني على لا كوليكتيفيتي. من لي زيكزامبل ديالها زادمينستراسيون سنترال، الادارات المركزيه والادارات المحليه زادمينستراسيون لوكال. شوفوا النوع الرابع اللي هما لي ميناج اي لي زادمينستراسيون بريفي، يعني لي ميناج و لي زادمينستراسيون بريفي هما الاي بي اس بي ال. نبداو بلي ميناج. Les ménages sont petites de groupes de personnes qui partagent le même logement et qui mettent en commun une partie ou la totalité de leurs revenus à la consommation. Les ménages هو واحد petit groupe، واحد المجموعة صغيرة من البيرسون، تقدر تكون شخص أو مجموعة من الأشخاص اللي كي partagent le même logement، كيسكنوا في نفس المحل، et qui mettent en commun une partie ou la totalité de leurs revenus à la consommation، واللي كيديروا اما كيستهلكوا لو غوفوني ديالهم لا توتاليتي غوفوني ولا اي بارتي منه في لا كونسوماسيون. دونك لي ميناج شنو كيديروا؟ لي ميناج كيديروا لا كونسوماسيون، لي ميناج ممكن انهم يديروا لا برودكسيون في لو كا ديال زونتربريز انديفيديال، مثلا هذا غير اكسبسيون، يقدروا لي ميناج يديروا لا برودكسيون في لو كا ديال لونتربريز انديفيديال. لي ميناج لو ريسورس ديالهم كيجي من السالير، لي غوفوني دو بروبريتي، مثلا عندك شي ارض ولا عندك شي محل ولا عندك شي دار كتكريها، دونك هذا غوفوني دو بروبريتي. لي ترانسفير، دونك لو ترانسفير دارجون اللي كيجي مثلا ترانسفير من غيز دو موند، ترانسفير من لي زوتر اجون. ايضا لي ميناج يقدر يكونوا انتربريز انديفيديال، لان قلنا اكسبسيون انتربريز انديفيديال كي سون كلاسي دون لي ميناج. سون هذوك لي انتربريز انديفيديال اللي يقدروا يكونوا انهم ميناج هما ليكسبلواتاسيون دي جاردان فاميليو، يعني هذوك لي ميناج اللي كيديروا الاستغلال ديال لي جاردان فاميليو، الحدائق المنزليه ولا العائليه. لا برودكسيون بور كونتر بروبر، يعني شي واحد كينتج ولكن كينتج لراسو، كينتج شي حاجه ولكن كينتجها لراسو بيعيش بها. باغ اكزومبل مثلا بحال الفلاح. لويي ديفير، لويي مثلا شي واحد اللي كيخدم في اللوكاسيون الكراء. دابا نشوفوا الاي بي اس بي ال والادمينستراسيون بيرفي تا هما داخلين في هاد الكلاسيفيكاسيون دو سيكتور انستيتيوشنال. دونك الاي بي اس بي ال اي برودويز برينسيبالمون دي سيرفيس نو مارشون ديستيني ا دي كاتيجوري بارتيكوليير دو ميناج. دونك الاي بي اس بي ال هما واحد المؤسسات اللي كيقدموا واحد الخدمات اللي هي خدمات مجانيه او شبه مجانيه نو مارشون اللي كتمشي البارتيكولي دو ميناج، يعني واحد الفئه محدده من لي ميناج. شنو هما هذوك لي مومبر ديال هاد الاي بي اس بي ال. مثلا لي زاسوسياسيون سبورتيف، لي زاسوسياسيون سبورتيف راه كتقدم خدمات اللي هي خدمات مجانيه او شبه مجانيه، الاعضاء ديالها هما اللي كيكونوا من لي ميناج. دونك le ressource provient pour l'essentiel de contributions volontaires des ménages. هذا المصدر ديال الفلوس ديالهم يقدر يجي بالاساس كيجي من لي كونتريبيسيون فولونتير، كيجي من المساهمات التطوعيه ديال لي ميناج. مثلا هاد لي زاسوسياسيون ولا جمعيات اللي كيكون غير مساعد، كل واحد كيساهم داكشي اللي بغا. دونك هذا هو المصدر الاساسي ديالهم. يقدر يكونوا فينونسي باغ ليطا، لان كاين دي زادمينستراسيون بريفي قلنا كيفورنسيهم ليطا، كيعطيهم ليطا لي سيفونسيون. دابا نشوفوا اخر اجون اللي هو لو ريست دو موند. لو ريست دو موند هو الاكستيريور، يعني هو لونسوم ديال لي زاجون نون ريزيدون. هذوك الربعه اللي شفنا في الاول راه ريزيدون، يعني كاين في لي تيريتوار ايكونوميك. بور لو ريست دو موند راه ما كاينش في لي تيريتوار ايكونوميك. لو ريست دو موند اي فورمو دي زاجون نون ريزيدون، يعني هذوك لي زاجون نون ريزيدون اللي ما كاينش في البلاد كي افيكتيو دي زوبيراسيون افيك لي زاجون ريزيدون، اللي كيديروا دي زوبيراسيون افيك لي زاجون ريزيدون بحال لي زيكسبورطاسيون او لامبورطاسيون. نتمنى انكم فهمتوا هذه الاكسبليكاسيون هذه اللي قلت لكم. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنشرح لكم لي زوبيراسيون في هذا الشابتر هذا، هما لي زوبيراسيون ايكونوميك، تعرفوا لي زوبيراسيون ايكونوميك الانواع ديالهم كيفاش كنحسبوهم.